اللي هو عجرنا ده ابن عمنا احنا من البلد، من قريه منيا الحيط، مركز اقصى محافظه الفيوم. احنا هنا ناس عائلات. انت كده راجل بتقول انا راجل دوله. ازاي تبقى راجل دوله وتتهم الناس بالباطل عشان واحد قال لك كلمتين تطلع على الهوا على البث مباشر تتكلم على اولاد الناس؟ الراجل ده ولا يعرف الاهلي ولا يعرف الزمالك، ده راجل بنا، راجل امي ما يعرفش يكتب اسمه. انت ازاي تتكلم عنه بالاسلوب ده على الهوا وعنده اولاد وعنده عيله؟ الكلام ده غلط سعاده المستشار. انت بتقول انا راجل دوله، راجل دوله يتكلم بالطريقه دي على الناس؟ ده انت ما بتقبلش في اولادك كلمه، ازاي تقبل على اولاد الناس الكلام؟ عيب الكلام يا سعاده المستشار. اتفضل يا حاج. الكلام اللي انت بتقوله ده يا سياده المستشار غلط، لان الراجل ده امام مسجد وكلها توثق فيه وبنصلي وراه. حتى هنقوم نصلي الفجر دلوقتي وهو بيصلي الامام بتاعنا. فكده غلط ان انت تقول عليه ساحر. هو مش ساحر، ولو كان هيسحر كان سحر لنفسه اتغنى يا سيدي. هتقول حاجه يا حاج؟ اتفضل يا حاج رجب، قول اي حاجه. قول يا حاج رجب. بسم الله الرحمن الرحيم. انا رجب محمد شحاته. سياده المستشار متهمني بالباطل ان انا بسحر. انا راجل امي وراجل لا بعرف لا اسحر ولا بعرف اعمل اي حاجه، وقسما بالله العظيم مره تانيه ان انا ما بعرف اعمل الحاجه دي. واللي بيعمل الحاجه دي اصلا بيبقى راجل مشرك بالله. والاشراك بالله ده اشراك يعني ربنا سبحانه وتعالى بيبقى نازع من قلبه الرحمه في الدنيا وفي الاخره. وانا راجل بنا، وانا راجل شغال بنا، عامل بايدي، عامل يعني شغال بنا، شغال ارزاقي. يعني ولو تيجي حضرتك تتفرج على المعيشه بتاعتنا اللي احنا عايشينها او البيت اللي انا عايش فيه مش هترضاها انت نفسك. وسمعه ولادي، وسمعه ولادي طبعا. ده كده غلط، ده تهريج، ده كده ما ينفعش. ده تهريج، وحرام عليك لما تشوه سمعتي بالطريقه دي. ده راجل معاه عيال ومعاه اولاد ومعاه اسره، ازاي يشركوا معاه؟ ومعايا بنات ومعايا عيال برضه على وش جواز، ومعايا بنات على وش جواز. اتكلم انت، بتتكلم. حرام لما تقول عليا بالطريقه دي. انا اقسم بالله ما بعرف اعمل الحاجه دي ولا اصلا. انا كنت بحافظ قران فعلا، حافظ قران حفظ. هو ده اللي خلى الزمالك يتغلب 4-1. ما بعرفش. هو ده اللي خلى الواد امبارح ما عنديش خط ولا كان بيقلش وبيجلي. لعيبتك تعبان وشكرا. سحر الكوره فيها سحر. كان في السودان خدت كاس العالم لو بالسحر. كان سحر. صلح فرقتك انت الاول. يا سياده المستشار احنا زملكاويه مش مقتنعين باي سحر وباي كلام خالص. كلام كله ده مفيش اي حاجه خالص. احنا زملكاويه وجنبيه مفيش اي حاجه خالص. سيبك من الكلام اللي انت بتقول عليه ده كله ده. واحنا بنطلع ننزل الفيديو ده ومع الراجل ده اللي هو ابن عمي. لو هنموت احنا برضه معاه ومفيش اي حاجه من شغل الاسحار ولا شغل اي حاجه. ده كله شغل كله اونطه، شغل كله اونطه. والفيديو ده منزلينه ولو هنموت كلنا برضه مفيش اي حاجه خالص من موضوع السحر.